عم تعمل هون؟ صار وقت نروح ننام. يلا خلينا نروح نوعي الباقيين، خلص وقت المراقبة تبعنا. انت شو عم تعملي هون؟ أنا جيت لهون حتى أحكي مع المعلم، بس الهيئة نايم. شو عندك شغل مع المعلم بهالوقت المتأخر بنص الليل؟ جيت قل له إنه خلص قررنا الليلة كلنا نهرب من هون، ما حدا بقي هون. كيف؟ علاء الدين خلص عليه. مين في هون؟ مين هون؟ هيئة عم بكبر كتير بالعمر، والهيئة صرت عم هلوس. وهلأ ما بقى في إلا 2 من الحراس على المدخل الرئيسي. يلا خذ العصاية معك ويلا نروح. صح، امشي. شو عم تعملوا هون بهالوقت المأخر؟ عم بسألك شو عم تعملوا هون بهالوقت المأخر؟ ناز! ناز، انت بخير؟ يلا. يلا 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 بسرعة قوموا. لازم نهرب من هون بأسرع وقت ممكن. يلا قوموا كلكن، يلا. يلا قوموا بسرعة، قريبا جدا رح نتحرر كلنا. قوموا بسرعة، يلا بسرعة قوموا. شو حلو، ها؟ كتير كتير حلو. شو كنت عم تفكر؟ ها؟ إنه إذا ما عدت قدامي رح تقدر تهرب معهم كلهم، ها؟ بشرفك مش اليوم كاتيا، اليوم قربنا كتير من هدفنا وما في حدا بيمنعنا. عن جد؟ أنا هون وأنا رح أمنعكم، ها؟ ليه عم تعمل هيك؟ ما بدك تصير حر يعني؟ لا، أنا الريس هون وأنا شايف. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.